امهات مصر الفاضله الجميله الكيوته، يوم الجمعه. جمعه مباركه عليكم. اعملوا لايك بقى عشان ما اخليهاش جمعه خار على دماغكم. يلا يا واد يا خالد اصحى، يلا يلا هات الملايه بتاعت سبونج بوب دي، يلا يلا قوم النهارده الجمعه. ايه ده يا امي؟ اهدي طيب اهدي، في ايه؟ حد يصحي حد كده. هي الساعه كام؟ الساعه داخله على 12. يلا يلا فز قوم بقى، داخله على 12. طيب ماشي. ايه ده؟ يا ست الساعة 7 الصبح، داخلة على 12 ولا مش داخلة؟ ما هو مسيرة هتدخل على 12 بس لسه 5 ساعات يا أمي. بيعدوا هوا كده طيران ولا هتحسي بيهم. قوم يلا بقى عشان تستحمى وتلحق الجمعة قبل اخواتك. طيب أنا داخلة استحمى. طيب بما انه بقى داخل يستحمى، الحق اغسل المواعين انا كمان وهي الميه سخنه. بسم الله. اقفل الميه. هوب شكله سقع يا ابني، والله ما فاتحه حاجه والله. انجز بقى يلا عشان اخواتك تخش وراك. الحق اغسل الكوبايه دي بس. يا امي انا عايز استحمى بقى. بيعمل ايه جوه كل ده؟ مش عارفه انا مش ما يلا يا في ايه كل ده؟ بتعمل ايه؟ اجدعك لك ظهرك ما تتكسر. والله لا انا جاي ادعك لك ظهرك. تعالى. ايه يا دي البوكسر مقطع كده ليه؟